My uncle Iraqis. عمي العراقيين، التفتوا لرواحتكم، ترى لا أنا ولا غيري نفيدكم. أكو بيكم فرحوا على أساس أنه راح أدمر الخليجيين، وداعتكم هي شهرين وتشوفوني رايح لهم وأرقص وياهم بالسيف، وتدرون بي مخبل وأسويها. عوفوا الخارج وفكروا بحل من الداخل، مثل ما قلتوا على أوباما، هذا اسمه باراك حسين أوباما، يعني من جماعتنا، و8 سنوات بالحكم أوباما ما وزع حتى حل المشاكل. جماعة صفقوا لأردوغان وقالوا عليه أسد الإسلام، وجماعة صفقوا لبوتين وقالوا عليه صار ويانا ومسمي ابنه أمير، وتالي ما تالي أردوغان وبوتين قاعدين سوا ومصورين سيلفي وشربوا نرجيلة تفاحتين. فماكو واحد يفيدكم، ترى بس انتو اللي تفيدون رواحتكم. عمي، كل الدول حتى اللي نكرهها تعرف شلون تضبط امورها ويانا، بس انتو ما نعرف شو تريدون، وانتو هم ما تعرفون شنو تريدون، فلا تحللون من يمكم. واكو بيكم حتى ما قال لي مبروك، عاف كل شي وراح يزحف على بنتي. هسه انا شايف زحف على بنية بالمنطقة لو زحف على موظفة بنفس الدائرة؟ هاي بس بالعراق انا شايف زحف عابر للقارات، حتى بنتي كتبت الخاص ممنوع. رجاء لا تزحفون خارج الحدود، لأن هاي الشغلة بس السياسيين مالتكم يسووها.